السلام عليكم، انا راني فرحان بزاف اليوم بالميداليه اللي هديتها للجزائر، وبغيت نطمن الشعب الجزائري باللي ما صرا لي والو في ال village olympique. هذه هي حياة المستوى العالي، اي رياضي تتعرض لهذه اللي صرات لي انايا، ونطمن الشعب الجزائري عليا باللي ما ليا والو، وان شاء الله نزيد نفرحكم اكثر في المستقبل. 1 2 3، viva l'Algérie، شكرا.